الاستعمار. لا شرعية للعصابة النهضوية، بعد الدم لا شرعية للعصابة النهضوية، بعد الدم لا شرعية للعصابة النهضوية. يسقط حزب الإخوان، يسقط جلاد الشعب، يسقط حزب الإخوان، يسقط جلاد الشعب، يسقط حزب الإخوان، يسقط جلاد الشعب، يسقط حزب الإخوان. العصابة النهضوية، بعد الدم لا شرعية للعصابة النهضوية، اتلمينا باش نقولوا ان ظاهرة الارهاب تتمعش من الظروف الصعبة اللي احنا كنا عايشينها ونعرفوها في الوضع الاجتماعي وايضا في الوضع السياسي. اتلمينا باش ندعموا جهود الامن والحرس والجيش الوطني اللي نقولوا لهم الشعب التونسي الكل ممنون ليكم ولجهودكم ولتضحياتكم. تلمينا باش نقولوا المنظومة الوطنية الكل مطالبة بتوفير الظروف اللوجستية والمادية والاجتماعية لكل أسلاك الأمن والحرس والجيش حتى يقوموا بمهمتهم. تلمينا أيضا باش نقولوا أن تونس في خطر، واللي يتجاهل على الخطر هذايا ما يحبش الخير لتونس، يحب الخير لهو. تلمينا باش نقولوا على هذه الحكومة أيضا أن ترحل وأن تعوضها حكومة محايدة على نفس المسافة من كل الأطراف السياسية، تمهد الطريق للوحدة الوطنية الصماء في مقاومة.